الكايجو بالياباني تعني الوحش الضخم، والجايجر بالألماني يعني الصياد، بس الصياد بتاعنا احنا هنسميه مازينجر. الفيلم بيحكي ان هما كانوا متخيلين لما يبقى في كائنات فضائية هتيجي من السماء، ما كانوش متخيلين ان الكائنات الفضائية دي هتيجي من اعمق نقطة في المحيط الهادي. اول وحش ظهر في سان فرانسيسكو في 6 ايام، دمر 3 مدن وانهارت الجيوش ومعرفتش تعمل حاجة معاهم وقضوا عليه بالعافية، وناس بالهبل ماتت. وبعد 6 شهور الهجوم التاني اتعمل في مقاطعة مانيلا، وبعد الهجوم التالت في كابو، وبعدين هجوم رابع. وساعتها عرفوا ان دي هتبقى البداية. وساعتها اكتشف العالم ان هم محتاجين سلاح جديد، والعالم كله قعد مع بعض قعدة عرب وتصالحوا، وحط كل فلوسهم وقوتهم في سلاح جديد. وقالك عشان نواجه الوحوش احنا لازم نعمل الوحوش بتاعتنا، وقاموا عاملين الجايجر اللي هو مازينجر. بس حصلت شوية مشاكل، ان مازينجر ما ينفعش يتساق بواحد عشان الرابط العصبي تقيل على واحد، وان لازم 2 يسوقوه. ايه الرابط العصبي ده؟ الرابط العصبي في السريع دي تقنية كل واحد حرفيا بيبقى في مخ وذكريات التاني، وكل ما الترابط ده يبقى قوي كل ما كان الترابط احسن، وانهم يقاتلوا احسن. عشان كده الترابط كان بيبقى اقوى بين الاخوات، وهنا ابتدينا ننتصر. وقدر مازينجر يعلم على كل الكائنات اللي شبه الديناصورات دي، ونجحنا وانتصرنا، وقدر العالم يهزمهم وبسهولة جدا كمان. الكائنات دي اتصنفت لفئات، فئة أولى وفئة تانية وفئة تالتة، وكل فئة بتبقى أقوى من اللي قبليها. ودلوقتي حصل هجوم من الفئة التالتة، وحش اسمه راس المنشار. قام البطل واخوه قاموا عشان يحاربوه، ما كانوش الأوائل في صفهم بس كانوا مترابطين عصبيا من الآخر، يعني عنب العنب. خدوا مازنجر وطلعوا عشان يحاربوه، والمشكلة كان في سفينة فيها ناس والوحش كان بيهاجمها. أما زنجر ساحب السفينة بعيد ومفادي هجمة الوحش، ومديله واحدة سيف هاند يد في المديجة شرم أمه. وقعدوا يهبدوا ضرب يمين وشمال لحد ما الوحش وقع، بس ما كانوش واخدين بالهم ان الوحش ما ماتش وكان مرقد لهم تحت المية. قام طالع عليهم فجأة ومديهم في وشهم معلم عليهم، وقام داخل بسيفه في بطنهم خرمهم. وقام اخو البطل مسحوب من مازنجر بسبب الوحش ومات. وهنا البطل بقى لوحده، وكل اللي قدر يعمله انه ملا دراع مازنجر بالطاقة واداله واحدة في بطنه فلقيته 2، والاتصال اتقطع مع البطل ساعتها. بينتقل المشهد لاجتماع القادة بيتكلموا فيه إن الوحوش بتتطور بسرعة وبتتعلم الوسائل الدفاعية، وإنهم بيخسروا مازنجر اللي بيعملوه أكتر من اللي بيصنعوه. بيقولوا إن الموضوع بقى صعب لما الفئة الرابعة ابتدت تظهر، وعاوزين يلغوا نظام مازنجر وهينقلوه لهونج كونج. وإنهم هيمولوا مازنجر لمدة 8 شهور لحد ما مشروع الحاجز الساحلي اللي بيحوط المدن بسور كبير بيبعد عنهم الوحوش يخلص. وهنا الأخبار جابت إن الوحوش من الفئة الرابعة اخترقت الحاجز الساحلي في أقل من ساعة، وبيتكلموا إحنا المفروض بنينا الحاجز عشان يمنعهم، بس هو اخترق الحاجز كأنه مفيش حاجز أصلا، بس مازنجر كان موجود وقدر يفرم أمه. ساعتها بقى المارشال راح للبطل وهو كان شغال في الحاجز بيبني، وطلب منه إنه يرجع معاه عشان في مازنجر عاوزه يسوقه ويشوف له حد يبقى معاه. وبعد لك كتير رجع معاه. المارشال قال له هنروح الفجوة وهنربط بيه 2400 راس نووية، وده تفجيره هيعادل 1.5 مليون تي ان تي. فالبطل قال له بص على خيرة الله انا معاك. وعملوا تدريب عشان يشوفوا مين اللي هيبقى معاه، وقال للبت ام شعر ازرق لو مش عاجبك تعاليلي، وراحت له وجرب يشوف قتالها واختاره، وقال له هي دي اللي انا عاوزها. بس المارشال قال له لا، دي الحتة بتاعتي ما ينفعش. بس طبعا البطل ما سمعش كلامه وقعد يجرب يقاتل معاها لحد ما لقاها تمام وقال له هي دي، ووقف قصاد المارشال. بعد كده البطل جرب الاتصال العصبي معاها واكتشف ان وهي صغيرة اهلها كلهم اتقتلوا، والمارشال انقذها وربها زي بنته. وهما في الاتصال العصبي اكتشف ان هي مش قادرة تسيطر على مازنجر، والاتصال باظ منها عشان كانت دي اول تجربة ليها. جه دكتور معاهم عمل اتصال عصبي بين دماغه ودماغ الوحش عشان يفهم دماغهم، بس لقى انهم مستعمرين بياخدوا اوامر من السادة بتوعهم عشان يدمروا الارض، بعد كده هم ييجوا يستهلكوا الارض ويخشوا على الكوكب اللي بعده. الكلام مشى دماغ المارشال وكان عاوز يجرب تاني، فبعته لواحد اسمه شو، قال له هتلاقي عنده اللي انت عاوزه، خد مخ منه وجربه. في الوقت ده جه 2 من وحوش الفئة الرابعة بالصلاة على النبي مع بعض، وراح 2 مازنجر ليهم، بس ادوا دفعة طاقة فصلت الكهرباء عن مازنجر اللي هم سايقينه. يروح البطل والبت ام شعر ازرق يشبطوا ويقولوا مازنجر بتاعنا ماشي بالطاقة النووية وهنروح نشرم ام الوحش. وفعلا راحوا وقدروا انهم يعلموا عليهم جامد، وبعد ضرب وشتيمة قدروا انهم يفلقوهم 2، وهزموا مع بعض وحشين من الفئة الرابعة. وبسبب هزيمة الوحش نفعت الدكتور ان هم قدروا يستخلصوا
مخ الوحش عشان يعيدوا التجربة، بس لقوا ان المخ ده بايظ من الحرب. يعملوا ايه؟ فمن حسن حظهم ان الوحش كان حامل، فقدروا ياخدوا مخ الوحش الصغير الحامل عشان يعيدوا عليه التجربة. وفي الوقت ده المارشال بيقرر ان هم ياخدوا مازنجر، هو والناس اللي معاه كده في 3 مازنجر، ويروحوا عشان يدمروا الفجوة اللي في المحيط. ونزلوا في قاع المحيط، ولما بقوا على بعد 300 متر قابلتهم مشكلة اكبر بكتير من كده. ايه هي المشكلة دي؟ ان هم لو رموا قنبلة مش هتأثر بأي حاجة ولا هتتدمر الفجوة، وهترتد ليهم وهتنفجر في المحيط وتعمل كارثة. ليه بقى؟ عشان الدكتور اكتشف وهو متصل بدماغ الوحش ان الفجوة دي بتقرا الحمض النووي لأي حاجة بتعدي عليها الأول. بمعنى ان لما الوحش بيجي يعدي من الفجوة او يدخل للفجوة بيقروا الحمض النووي بتاعه، ولو هو وحش هيعدوه، لو اي حاجة غير الوحش بترتد تاني، عاملة زي حاجة زي الشفرة الوراثية كده. فلازم نخدع الفجوة ان هم يلحموا قنبلة في وحش ويرموه جواها عشان تعدي وتنفجر. وهم كانوا قريبين من الفجوة وفي امان الله طلع لهم 3 وحوش، 2 من الفئة الرابعة وواحد من الفئة الخامسة، الاول من نوعه. مازنجر الاولاني فجر نفسه عشان يموت الوحشين والتاني مات، ومازنجر التالت فجر القنبلة النووية في الوحش بتاع الفئة الخامسة، وقرروا ان هم يسحبوا الوحش اللي مات وينزلوا بيه الحفرة ويفجر مازنجر النووي بتاعه، عشان مازنجر ده كان شغال بالطاقة النووية. وبالفعل بطلنا ومعاه البت مشعر ازرق، الوحش المتفجر والميت راحوا سحبينه من ديله ونزلوا بيه وراحوا للعالم التاني وفجر نفسه. وقبل ما ينفجر مازنجر بتاعهم بلحظات كان أطلق غرفة القيادة وقدر يعبر تاني لعالمنا هو والبطلة في آخر لحظة. وبس كده. لو عجبكم الفيلم اكتبولي في التعليقات، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب يا جماعة عشان اعمل لكم الجزء التاني بتاع الفيلم. واكتبولي كمان ايه الافلام اللي حابين اعمل لكم ليها ملخص، وارجو ان انتوا تكونوا استمتعتوا بالملخص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.